السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ ان شاء الله انتم بخير، انا بخير. memes العراق اليوم يا جماعة، memes جبار. اليوم يا حبيبي بنشوف لنا مقطع، مقطعين، ثلاثة، أربعة من التيك توك، نسلي فيها أمورنا ونضحك مع بعض، وإن شاء الله إن المقطع يعجبكم. وقلبي ثابت. عشيرة يا إبستين. عباس، شو تقول؟ اقول انا اخ لو ابقى ساكت؟ لا، ابقى ساكت، قول ابقى ساكت. يا الله، قلبي ثابت. يا عباس، شو تقول؟ اقول انا اخ لو ابقى ساكت؟ لا، ابقى ساكت، قول ابقى ساكت. صدق هذا. يا الله، وقلبي ثابت. وأنا الوحيد بالكرة الأرضية العراقية أو الكرة الكافة إنه أنا الوحيدة مشهورة. هواي مشاهير، أكو ناس أنقص مني، يعني ما طالع مني شيء غلط، وأنا الوحيدة. واول مناضل اني بالثمانينات. وستة هنا. كل شيء ماكو، satellite طلعنا. satellite شنو؟ satellite يعني كل شيء ماكو، قبوط. اكفر كفر هسه، يقول ليش تكفر؟ البارحة طفى الكهرباء وانا وام واختي ظلينا نسولف على مرت اخوي، دوت الكهرباء ولقيناها قاعدة يمنا. البارحة طفى الكهرباء وانا وام واختي. بس اقول لك سؤال واحد، انا مو من النماذج ذول، انا جوكر. بس اقول لك سؤال واحد، انا مو من الولد انجن، اصبر اصبر، اسمع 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 ايش قال الولد، جنن. بس اقول لك سؤال واحد، انا مو من النماذج ذول، انا جوكر. بس اقول لك سؤال. اليوم راح ادهن بطن حيدر مكان فلافل. مستحيل. حيدر والله كنافه. هذا صدق، مستحيل والله. شلونك؟ هلا، اريد اسمع قران من عندك عدل. العدل الفيديو 70 مرة وجالس يضحك، خلينا نشوف. وجزاك الله خيرا، ومعنا اتصال الان من ام محمد، تفضلي يا ام محمد. الله يا ام محمد. السلام عليكم. أنا الحقيقة الله رزقني من أبوي وأمي أموال كثيرة. حلو. يمكن أكثر من 100 مليون. وما سبق لي الزواج، وأنا أربعينية، أبي ألحق على زهرة شبابي وأبحث عن رجل يقبل يتزوجني. يا محمد، لحظه يا شيخ، الله يحفظك. ام محمد، يعني ما في مانع اذا كان متزوج من اثنتين وعنده بزارين وكذا؟ إذا كان طيب ما في مانع. يا محمد، اركض، الله يحفظك. ام محمد، ما في مانع اذا كان يعني يلبس نظاره وله دقن صغيره وكذا؟ لا، ما في مانع. يا محمد، اجد، الله يحفظك. ام محمد، ما في مانع اذا كان خمسيني ويظهر في التلفزيون والاذاعه وكذا؟ عز الطلب. يا ام محمد، يا شيخ، الله ينقلع، الله يحفظك يا شيخ، الله خلت رزق الله. هذا كذب، مستحيل. لا، ما في ام محمد. مستحيل انه حقيقة، هذا كذب واضح، مضربة بنات. انت اللي تردين تصيرين هنا الطالبة المثالية، ابدا ما راح تصيرين الطالبة المثالية بالمدرسة لان اني موجودة. لا صدقي نفسك، شايفة نفسك حق الدنيا، ترى انت اصلا فاشلة، ما موجودة هنا بالمدرسة، صدقي ما راح اخليك هنا. احنا اللي احسن من عندك، انت مو احسن من عندنا. عليك الكعبة. بس انت شجعتيني وصرنا شاطرات مثلي. لا، ما اشجعك. هذا مسرحية ولا ايش هذا؟ هذا جالس يمثل ولا؟ خلينا نكمل. غطوه، يلا، ما يخالف ما يخالف. شكلهم جالس يمثلوا، اللي جالس يمثل شكله، انا قلت انه صدق. الله لا يوفقه، الله لا يوفقه، الله يلعن شكله، الله يلعن. صاحبي يوم الامتحان بيقول انه عير سبت هو يوم الامتحان. اي والله انه صدق، هذه حصلت. يضربون العراق ما نوافق، على اساس يضربون العراق، على اساس ما يصير. شنو حيكون ردكم؟ ردنا نرد عليهم بكل حسم وبكل قوة. احنا ما عندنا سلاح، شلون نرد عليكم؟ ها، نرد عليهم شنو ما عندنا سلاح؟ شنو ما عندنا سلاح؟ تراجع، خليني. حبيبي صديقتي، حتى نووي عندنا. العراق؟ اي، حتى نووي عندنا. وين ضامي لعد، وينه؟ ضامي لعد. Wait, stop, stop. خذوا البتيته، خذيتوا البتيته. البتيتة. خذوا البتيته، خذوا البتيته. هذا AI صح؟ هذا AI ولا حقيقة؟ خذوا البتيته، خذيتوا البتيته. لك انجليزي لعبتي. One translator. سلام. طيب حلو. English to Arabic. I only speak English. I need Arabic. سلام، جيب علاوي. I need translator. Is English okay? قال جيب علاوي. that when الو، ها كريستيانو رونالدو، شلونك؟ اخبارك؟ امورك؟ عرفتني؟ لا، وياك ابو جمر. الله يسلم راسك عيني كريستيانو. الاستاذ جالس يحط الاشياء. ترى عقب باكر عندنا لعبه ويا ميسي. طب قولي حاجة ندمت ان انت عملتها. حاجه. حاجات مو طب بس قولي. حاجه. حجية، شنو بقلبك؟ قولي قولي، الناس قاعدة بالشغل، قولي. لا لا. قامت تطلع الحقيقه اللي داخلها. صدق تحجون انتم؟ يخلي المدرسه تشرح، لا تخلونا نصير عصبي. هاك حبيبي كابتن، هذا الاشتراك، وين العب؟ هاك هاي، نزل بيس، روح اقعد هناك العب. كابتن مجابه والخامس علينا. انا اريد البنيه مثقفه. بالمرافق. بنيه مثقفه، سبورتيه، رومانسيه. تمام. بتقدر على هذا الشيء تجيني، مو على هذا حسابي، هذا حسابي ما ينفع. انا اريد البنيه تعال من الحساب الثاني. بنيه مثقفه. بس يا جماعة، اليوم نكون وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى أن المقطع عجبكم، مقطع خفيف لطيف. قلت أنزل لكم memes، نضحك نضحك شوية يا جماعة، نغير جو الألعاب اللي خلاص القناة صارت كلها لعب أصلا. فإن شاء الله أن المقطع عجبكم، like واشتراك، وأشوفكم في مقطع ثاني. السلام عليكم.